ايه الحلاوه دي، ربنا ايه يخليكي الحلاوه دي بجد. لا بجد لازم تاخديني معاكي. ده انت تيجي ده تنوريني. التقاسيم والحاجات دي بتسميها ايه؟ اي خيال. يعني بس انت اللي بتعمليها، يعني انت اللي بتخلطيها. انا عندي استوديو في البيت عاملاه في اوضه، بقعد اخد الاغنيه اقعد اذاكرها الاول الاساس بتاعها عشان لما احط الشعبي بتاعها يبقى برضو ما ضيعتش روح الغنوه شويه، يعني بحاول انا ما بوظش الغنوه على قد ما اقدر، بس برقصها شويه عشان تنفع معايا في الحفلات. بس في حاجات ارتجال، يعني في حاجات على المسرح كده على المسرح بترتجليها. اللي هو سلامات الارتجال على طول، الارتجال ده اللي تطلع حد يقول لك اغنيه انت مش عامل عليها بروف عادي بس معاك في ودنك تقولها لا انت ارتجال. باحساسك، انا شايفاكي وانت بتعزفي باحساسك، يعني فواثقه ان مفيش حاجه هتقف قصادك. بس هل في اغنيه فعلا ما عرفتيش تشعبيها؟ ما نفعتش. في اغاني بقى كانت صعبه يعني عليكي. رتمها، الريتم بتاعها الطبل بتاعها والحاجات دي لا مش هينفع، يعني حاجات رتم مش هينفع زي ايه يتشعب، مثلا؟ يعني زي اغاني ام كلثوم، ده ام اغاني عبد كلثوم الحليم، بيعملوها مهرجانات. بياخدوا اللحن بتاعها بيعملوا مهرجانات، بس بيعملوها انا ضد اللي مهرجانات انا فعلا. ابوظ اللحن خالص كده، لا يعني مش عايزه ابوظه خالص برضو، لان بابا معلمني من زمان ان اللحن ده يعني هو حلاوته الغنوه، حلاوه الغنوه. تخجلي ان انت طبعا تلعبي في اغنيه لام طبعا كلثوم. طبعا العب في مهرجان ماشي لان عادي طب برضو. مين تاني، مين تاني غير الست ام كلثوم، مين تاني ما تحبيش تلعبي في اللحن بتاعه؟ يعني فريد الأطرش، عبد الوهاب، استحالة ده حد يجي يمه، يعني في حاجة أغاني كده ما ينفعش أجي يمه. قولي لي اكتر مشكله بتواجهك حاليا، يعني بعد كل اللي انت اجتزتيه ده، في هل في مشكله لسه فعلا مش قادره تتغلبي عليها بتواجهك؟ والله الحمد لله، يعني الأول كان في مشاكل، الناس مثلا مش متقبلاني كبنت بعزف أو هشيل الفرح، كان في مشكلة اللي أنا مثلا وقتي اللي لسه منظمتوش، لكن دلوقتي على قد ما أقدر أخدت خبرة، أخدت خبرة في مجالي، أخدت خبرة في بيتي، الحمد لله ماشية وما بواجهش أي يعني مشاكل لحد دلوقتي. طب انا بدات الحلقه وقلت ان احنا الحلقه دي حلقه مبهجه ومفيش بهجه اكتر من كده، يعني واحده ست وعزف ومزيكا وشعبي وحاجه مبهجه جدا، بس انا هكلمك بقى بلغتك واقول لك عايزين نسمع منك اخر سلام. تمام، اقول حياة الروح يلا فضل شاكر. يلا. تمام، Thank you.